هذا ماطور لو كوستر؟ كوستر. ماطور لو كوستر، الخاطر الله، منين جاي؟ والنعم من اهل الانبار، كل اهل الغربية على الراس. جايب الماطور؟ شنو هذا؟ هاي كان بالشارع ما في شيء عجيب. ترى جاي عليك. ولا نعم، واذا القاع ماشي يكشلك عيوني. هذا الفراش ليش؟ هو جيت بيه. يعني انت استراحت بالشارع، هذا الشيء اذا يوحي على امن وامان العراق من زاخر الفضل. الله يديم الامن والامان على كل قواتنا الامنية البطلة بكل صنوفها، العيون الساهره. جاي من الانبار بالموتور وهذا فراشه معه، وين عقلك الخاطر الله؟ وين عقلك؟ ما انت متوازي والله. هذا راح نشربه بعدين. اي عادي. ولا نعم، شو اسمك؟ احمد. تحياتي لاحمد، من الانبار؟ تحياتنا للعانه وراوه وحصيبه وحديثه والرطبه وهيك والفلوجه والصقلاويه والرمادي والقايم، من القايم للفلوجه، كل اهل الانبار على راسي. الله يديم الامان والامان على كل العراق من زاخر للفاضل. هذا كوستر ما مطر، كوستر والله كوستر. هسه تفتش تلقي قوطيه فول جوا ثلاجه. اعطيك ليش بس.